السلام عليكم، ça va؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير. Alors في هذا la vidéo هذا ان شاء الله غادي نديروا واحد la vidéo اللي هو مغاير على الفيديوهات كاملين. المهم اول حاجة غادي نبدا بوجهي. قليل الناس اللي كيعرفوني زعما في وجهي، غير الناس اللي متبعيني في الانستغرام ولا فيسبوك هما اللي كيعرفوا زعما وجهي وكيعرفوا شكون انا. الناس ديال اليوتيوب قليل زعما فين كنبين وجهي. ففي هذا الفيديو قررت انني زعما ندوي معكم صوتا وصوره، قررت انني ندوي معكم صوتا وصوره. هاد la vidéo هذا ما غاديش نديرو شي حاله ديال الانقاذ ديال شي قطة او ديال شي كلب، وانما غادي تكون كيف ما قلت شي حاجة مغايره. منها اول حاجة كيف ما قلت انني غادي نبين لكم وجهي، وثاني حاجة هو انني ما كاينش في مدينة فاس. الناس اللي كيعرفوا ال shelter عارفين ان الملجا كاين في مدينة فاس، وانا دابا حاليا كنصور لكم انا ماشي في مدينة فاس، في مدينة الرباط. ومنين طلعت للرباط قررت انني ناخذ شي حويجات للقطيطات ديال الملجا، اللي انا كوحده كدير ال sauvetage او محبة ديال الحيوانات كنعاني من هاد بعض الامور، اللي منهم الالعاب ديال الحيوانات في الفاس غاليين وقليل فين كنلقاو شي animalerie كيبيع داكشي اللي انت باغي، يعني ديك الالعاب اللي انا باغية قليل فين كنلقى شي animalerie كيبيعهم، زائد الاثمنه باهظه. واخا زعما l'animalerie كيكون كيعرفك وكيدير معاك كريدي وكيدير معاك le prix زعما raisonnable، ولكن الاثمنه كتكون واخا هكاك باهظه باهظه. هادشي علاش قررت قلت يا اما غنطلع لكازا ناخذهم من كازا، يا اما ناخذهم من رباط ولا مسلا، كيكون الاثمنه شي شويه ما بيهاش. فاول حاجة قررت انني ناخذها une fois دخلت لعند l'animalerie هي هذه. ما عرفتش واش تعرفوها من الكرتونه ولا لا، ما راه تعرفوها. هي هاد المشيطه هذه ديال القطوط. هما déjà عندنا مشيطات في الملجا، ولكن ما كيحيدوش ديك الشعر بالطريقة كيف ما كتحيد هاد المشطه هادي بالخصوص. وكنت شفتها déjà في SheIn، كنت شفتها في علي بابا، كنت باغية نشوبي عليها، ولكن خفت من داكشي ديال الديوانه خصك تخلص وزيد وزيد. المهم خديت هاد المشيطه هادي كتمشط بها القطة وكدير غير هكا كيتحيد الزغب. Par contre المشاطي الاخرين كتبقى تحيدو بيديك شي شوية صعوبه، يعني هذا كدير غير هكا كيتحيد الزغب. فيها خلاص الالوان، كاين هاد اللون الازرق، كاين هاد، انا خديت اللون الازرق، وكاين فيها كنشوف فيها الالوان، كاين الازرق وكاين ال rose، ال rose اللي بغا ياخذ ال rose، وكاين خلاص بيض simple. المهم هادو هما الالوان اللي كيمشيو فيها. والثاني حاجة خديت، شنو في نظركم نكون خديت؟ خديت هادي ديال القطط نتاع البرغوت وديال الكلاب بجوج. الا كان القط فيه البرغوت ديال الكلب ساهل باش انه تحيد له ديك البرغوت، خصوصا ملي كدير له الدواء كتمشط بهادي ساهل. المهم كيجي مع هاد ال design هذا، هادو الجديدات صراحة زوينة زوينه، غادي تفيدنا. هادي قليل في كنلقى بحال هاد الامور فاس، زوينه. وكذلك خديت ثالث حاجة اللي هي هادي، واي هادي انتم سمعوها الصوت اللي كدير. هادي لعبه كيلعبوا بها القطوط خلاص، هانتوما ها هي حتى هادي خديتها زوينه. المهم راه déjà انا حليتهم الصراحة الله. ها هي فلامينغو، هانتوما هي السمية ديال هذا فلامينغو، زوينة بصراحة الله، انا عجباتني. ربما انا تحمست نلعب بهم اكثر ما القطط الملجا يلعبوا بهم. قلت لكم خديت هادي ما عرفتش تكون، مهم فيها الفار، ها هو هاد الماوس، وفيها هاد اللعيبة هادي، وفيها هاد الكويرات، كتزيد معاها هاد الكره هادي، وكتجي مع هاد الكره هادي كدير الصوت، وكاينين هادو. المهم زوينه، خديت هادي. صراحة انا كيف ما قلت لكم انا متحمسة نلعب بهم اكثر ما من القطط. المهم هانتوما ها هي. وكذلك المهم هاد العظيم هذا خديت الايكا وخلاص سيزار بحال بحال. كيف ما كتعرفوا عندنا ديك جوج les huskies اللي عندنا في الملجا هما ال top ديال الملجا، زعما هما كي كنقول هما الذهب ديال الملجا، لان خاصني عليهم ميزانية اللي هي كبيره. المهم خديت لهم هذا باش يعجبني. déjà هما عندهم العاب، ولكن هذا باش يعجبني قاصح، فهمتوا؟ واخا تعضو الكلبة ما غاديش يتهرس. Par contre كنشري لهم كرات ولا هكا الالعاب غير كيعضوهم كيلعبوا بهم فمهم غير كيتقطعوا. هذا قاصح، هذا باش عجبني زوين قاصح. وما نساوش اخر حاجة خديت هي هاد ميو، هاد ميو هادي هي اكبر لعبه ربما خديتها، هي هادي زوينة عجبتني الصراحه، وليت ما نقلب عليها فاس ما لقيتهاش، كنت كنلقى حوايج وحده اخرين، mais هادي ما لقيتهاش. هادي لقيتها عند هاد الدريري اللي خدينا من عنده اللي فسله. نفتحها معاكم نشوفوها بعدا كي دايره. كتجي معاها بعدا هاد الريشة هادي طيطبه. وكتجي مع هاد الريشة هادي، وكتجي معاها هادي. alors هاد الريشة هادي باش نشرح لكم بعدا، هادي كتركب هنا، هما دايرين لها هاد اللعيبة كي كتركب هكا، كتركب هنا الريشة، وهنا خلاص كتكون هاد الكره هادي كتبقى تدور والقط كيبقى يلعب بها، كتكون هي كتدور، القط كيبقى يجي هنا يحشي يديه، كيحشي هنا يديه في هاد التقيبات، كيبقى يحركها كيلعب بها، ولا كيحشي يديه خلاص هنايا في هاد اللي كاينين هنايا، ولا كيحشي يديه هنايا. Voilà هادو هما المشتريات اللي خديت من هنايا من سلا، من عند واحد الدريري اللي كيف ما قلت لكم اللي عجبني فيه انه ماشي فقط يعني داير هادشي كتجاره، وانما تا هو محب للحيوانات، تا هو كيخرج كيوكل القطيطات والكليبات على برا. فاللي بغى الرقم ديالو سوا راه كيدير حتى التوصيل الناس ديال فاس ولا فين ما كنتو، راه يقدر يوصل لكم يعني داكشي اللي بغيتوه. اللي بغى ياخذ من هاد الالعاب هادو ولا خلاص انا نخليكم la chaîne YouTube ديالو فيها كيحط داكشي ديالو كامل اللي كيبيع، واللي بغى ياخذ من عنده شي حاجة راه كيدير اثمنه très très raisonnables، خصوصا ملي كيعرفك انك محب للحيوانات. الاثمنه ديال الماكلة انا قارنت، بقيت كنسول على الاثمنه ديال الماكلة، قارنتها مع الاثمنه اللي كناخذ من فاس، راه c'est vrai كيديروا لنا واحد الاثمنه اللي راه بزاف. فتواصلوا مع هذا الدري هذا، وبغيت نشكرو هنايا من هذا la vidéo. شكرا لك بزاف خويا هيثم، شكرا على التعامل ديالك، شكرا على الحب ديالك ديال هاد الحيوانات. وهذا كان هو التالي ديال la vidéo، كنتمنى يعجبكم la vidéo، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلبكم. ولا عجبكم la vidéo ما تنساوش تتابعونا في الانستغرام، تتابعونا في les réseaux sociaux كاملين، في انستغرام، فيسبوك، وتبارطاجيو la vidéo مع الناس اللي هما محبين للحيوانات. وبسلامه، تهلاو فراسكم، تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.